يابا شي اكيد الرفع المايك، يعني المتكلم ازعر ابن الشعب، يعني عطول بعالي صيتي شخصيتي واخت غاد ابو عبد على اير تربيتي. يا شباب انه قال شو على اساس بدي اليوم بدي طالع لي عالم، وان العالم ما طلعوا. انا بحب اقول لك يا قائد ابو عبد يا اخ القحبة، معك من هون للساعة 9. رديت البصمات اللي نزلوا على اختك رديتهم، ما رديتهم نيك اختك. تعالوا اسمعوا شعونا بيلي، تعالوا. خلي يدس، خلي يدس، ما أنا حدا يطلع لي غير مايكل عندس هو اللي بده يطلع لي بس. ايه مايكل عندس مخاويني، شلون بدي يطلع علي؟ زعلتني. تعال تفرجوا يا شباب، بس بده رضا ايري بده كيف عنه حلم اخته. بس بكره بس اروح تاني نهار بروح على البيت، ايه بضربهم دسين ازعار وبعدين خلص ما بدس. بيطلع عليه ابو علي، بيطلعوا عليه الشباب كلهم. صدام بن حلب قال لي لحالي استلمهم، ما في داعي حدا يفوت معي. طيب طيب طيب، صدام ابن حلب ليش ما طلع؟ صدام حلب مو امبارح دقيت له؟ تعال شوف هاي المكالمة اللي بيني وبينه، طلع. ها وينه؟ ها هاي المكالمة اللي بيني وبينه، طلع ما دقيت له، شايف؟ قال لي لا يا ازعر، قال لي انا بدي اطلع. المهم هاي صار تاني يوم العيد مثل ما قال يا الشباب، ما شفت عينكم يعني، واخو القحبة ما بيرد لهم كم كسرة صار. اي وحدة، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، خمس كسرات. تمام. وش خيرتني كسرة هو أبو علي والبطوشي كس أختهم في قلب بعضهم. 5 ما 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 كسرة، وكلياتهم يا شباب إذا في كسرة دقيقة ونص تعالوا خذوا اللي بدكم إياه من إيري. طلعوا كلها دقيقتين ثلاثة، دقيقتين ثلاثة. تمام. ويلا وش والله هو وين كسرته؟ تعالوا تفرجوا، كسرته مثل الايري حق زبي. وينه؟ هاي كسرة، هاي كسرتين. تخيلوا انتو بين يعني بين كسرات نزلتن انا وبين كسرتين، وهذا ابو علي الحلبي اخو القحبة خارطن تاكت اخته، اخته ما بشوفها باليوتيوب. خيو انت اختك ما في عظم معك من هون للساعة 9 بالليل، طلعت رديت، ما رديت اختك نو تعبير بالجو كله من هون للساعة 9. يا بتسجل خضوعك وتطوبز يلا. الله يعين عن اختك.